سنكمل هذا الدرس. يعني هنا قال لك لا فالور قيمة دو أ اللي هي هذه ألفا، كتسمى ألفا تغادوي لو نو، يعني مترجمة باسم لي نيغيتي دو لا فاريستونس بلي أ ألفا اللي هي هذه إي غران كبيرة، إي بلي la courbe I est en tension avec le courant, slash le courant sera aiguilleuse. Il existe une tension de ciel laquelle la résistance passe de l'état bloqué، يعني في l'état bloqué، يعني l'état bloqué à l'état puis passant، يعني كتكون من l'état مسدودة حتى l'état يعني مفتوحة أو passant. Le temps de réponse peut être de l'ordre de 25 ns, ce qui rend les varistances très performantes pour supprimer les surtensions transitoires. يعني كيخليهم يعني هاد الفاريستونس كي يحذفون سميتها هذوك لي سيرتونسيون ديال ترانزيستوار، يعني داك يعني كي الدور ديال هذا سميتو هو انه يحمي هاد لي زيليمون بحال الترانزيستور، بحال عدد كبير من الالكترونيك، من الادوات الالكترونيه. اي تيغال ك بوان في ا الفا، اي تساوي ك نقطه اف في ا الفا. سوف نكمل هذا الفاريستور. قال لك pour pouvoir avoir des tensions، يعني إلا بغيتي تلقى des tensions très différentes، يعني مختلفة، 10 أمبير يعني من 10 فولت، عفوا 10 فولت حتى 1000 فولت، يعني من 10 فولت حتى 1000 فولت. لا تاي دي غران بحال هادو des grains n'est pas la même pour des résistances 10 فولت. يعني هاد الجران ماشي بحال كاين هما فيهم انواع، هذه ديال 10 فولت كو بور دي 1000 فولت، يعني 1000 فولت. لي فاريستونس دو فابل طونسيون، يعني مثل هاد الطونسيون عندهم ضعيفة 10 حتى 40 فولت ne supporte pas des courants، ما كيتحملوش هذاك التيار aussi élevé مرتفع، لا يتحملون التيار المرتفع مثل 40 فولت او سميتها او 10 فولت. كل زوتر فاريستونس ماشي بحال الاخرين بحال هادو لي فاريستونس، كل زوتر فاريستونس une transition assez net، يعني assez net au lieu entre 40 فولت et 50 فولت، يعني ما بين 40 فولت et 50 فولت. comparaison entre deux modèles de résistance S 10 فولت 10 فولت. دابا غنشوفوهم هنايا، هما هادو، شوفوا كل الماركة ديالهم، هما هادو هانت 40 فولت سي اف اس 0.7 ك 40 ماكسي إتيغالا 250 أمبير، يعني 250 أمبير. 50 فولت يعني هنا سي اي او في اس 0.7 ك 7 كيلو، هذا 7 كيلو 50، هنا 7 كيلو 40، يعني 7 كيلو اوم 7 اوم 40 فولت و 7 كيلو اوم 50 فولت، يعني 50 فولت. وهنا ماكسيموم ديالها يعني في سميتها 250 امبير، يعني 250 امبير. وهنايا الماكسي ديالها هادي، يعني هاد تحت 50 فولت، يعني 1200 امبير، يعني 1200 امبير. دونك هادو هما التعريف ديال الفاريستور. يعني الفاريستور شنو هي؟
هي مقاومة يعني تحمي الدارة الإلكترونية، وتقاس سنتحدث عن القياس ديالها، تقاس بالأوم متر. هنا كيلو أوم دائما سيتين ريزيستانس، يعني هي مقاومة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في هذا الفيديو إن شاء الله غنشوفو يعني لو رول ديال فاستور، يعني لو رول دو فاستور. هنا يعني عندنا الفاستور راح يدو يعني حرق الفاستور هكذا، يحمي الدار من بروتيج السيركوي الإلكترونيك يحترق فاستور بويلي. قالك دي كورون دو كريت او بيرمانون كما شفنا هنايا، يعني واحد sont dans l'ordre de 1,5 fois les valeurs nominales peuvent entraîner une variation. قالك هادو يقدر يدير واحد الفارياسيون، واحد التغيير يعني في سميتها de 10% يعني 10% au plus la tension de la résistance. La tension de la résistance. Dans la plupart des cas, la résistance ne sera pas détruite، mais أغلبية ما تكونش ما تحرقش بحال هكا، ولكن لن تحرق. ne sera pas détruite يعني لن تتدمر. mais ses propriétés auront subi un changement irréversible. Une force surtension bien au-delà des limites d'une résistance va détruire le matériau lui-même. Donc il cas extrême la version explose، يعني هنا explose يعني تفرقعات، يعني انفجرت. إذا كان عندها هذاك سميتها ما كيتصابش هذا سميتها كتفرقع عادي. explose une surcharge de la résistance، واحد السيرشارج يعني واحد كوت بحال قلتي كوت سيركوي، او مثلا يعني سميتها كورون طالع، يعني تيار طالع في فوندغ لي غين دوكسيد دو زنك، يعني فهي لوكسيد دو زنك هو اللي كينفجر. ها هي فوندغ دي غين دوكسيد، يعني واحد دو زنك، لوكسيد دو زنك، زنك اوكسيد الزنك. il se forme alors des chemins conducteurs، يعني هي كدير واحد chemin conducteur، يعني واحد الطريق مؤدية، يعني باغ لو كورون مع بالتيار باسي، يعني تبقى يعني يقدر هاد التيار يدوز. لي غين كونديكتور اونتر اون كونتاكت، هاد لي غين كونديكتور اللي كاينين هنايا اونتر يعني يدخل اون كونتاكت، يعني فواحد التلامس، سو كي réduit considérablement la résistance de la résistance. ترجع la résistance de la résistance، l'ensemble de la résistance s'échauffe، يعني كينشف كما كنقولوا يجف très vite، et la résistance peut se dissocier du circuit، يعني تقدر تحيد من هذا السيركوي هذا، يعني تزال من اللحام ديالها. او brûler sur place، يعني تقدر تحرق بحال هكا. دابا غنشوفو كيفاش شفنا دابا هاد التميسه. غنشوفو واحد الصوره اخرى عاوتاني، واحد الفاريستونس بغيري. ها هي شتا هي هادي. شوف لاحظوا يعني الحرق بغيري، انا الفاريستونس بحال هكا. هي الدور ديالها يعني انها تحمي من سميتها. دابا غنشوفو يعني البرونشمون ديال هاد سميتها، يعني هنا فاز 230 فولت 220 فولت 30 فولت، يعني 220 فيزيبل اون سيري، يعني هنا فاريستونس. هنا اباري ابروتيجي، يعني هذيك لاباري الكترونيك التي تريد حمايتها. ثم هنا نوتر يعني ديال 220 فولت 220 فولت او 230 فولت، يعني 220 فولت 230 فولت. ثم الرجل هذا الى لاباري كما قلت لكم، يعني اباري ابروتيجي للحمايه.
هكذا يتم ربط هاد si on néglige de mettre le visible en série avec la varie-résistance غنديروه إلا بغينا نديرو داك الفيزيبل تاع صغير مع الفاريستونس rien n'interrompt le passage حتى شي ما غيجي في الباساج ديال اون كا دو ديفو في الديفو يعني ما غيجيش في سميتو ما يكونش ديفو في الباساج في المرور اون كا دو ديفو اذا كان ديفو مثلا كانت واحد الخطا هنا او حرق كود سيركوي لي كونسيكونس بوف اتر دراماتيك شي سوا غتكون عندك دراماتيك او بيرو بارتو ايور اذا كانت عندك شي اباري في البيرو يعني الا بغيت انا من الحمايه غندير فاز غنجيب لاليمونطاسيون من هنايا فاز ونوتر 220 فولت 30 فولت وفيزيبل والرجل ديال الفاريستونس غنديرها هنا اللي هي ريزيستونس وغنجيب لاباري ابروتيجي يعني هذيك لاباري الكترونيك للحمايه ثم هنا النوتر غنجيب النوتر غنديرو بالرجل ديال الفاريستونس وغندير اباري ابروتيجي يعني هذيك الرجل ديال سنيتها ولكن هنا ديما غندير 220 فولت او 230 فولت يعني 230 فولت 220 فولت وهنا غندير بحال هكا غنسودي هاد سميتها بحال هكا وغندير اباري ابروتيجي وسيحمي لك هاد الدارة الإلكترونية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.